السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ جايبه لكم بقى والله النهارده كده فيديو مختلف. ازاي نفرز البيض بتاعنا، ان كان بتاع حمام، ان كان بتاع فراخ، ان كان بتاع عصافير انت مربيه مثلا عندك في البيت. ازاي نفرزه، ازاي نعرف فيه جنين ولا مش جنين. وطبعا معاكم كمان جايبه لكم برضو ازاي اوريكم مثلا الحمامه وهي بتطلع مثلا من البيضه اول مره. دي حاجة سبحان الله طبعا. ونعرف طبعا لو انت عندك مثلا الفراخ او ان كان الحمام او ان كان اي حاجة، تقدري تفرزي البيض دوت بسهولة، من غير طبعا ما تسيبي مثلا الحمامة تقعد عندك مثلا حوالي 3 ايام 4 ايام، ان كان تقعد المدة بتاعتها بحالها واصلا البيضة بتبقى بايظة تحتيها، وانت طبعا ما استفدتيش بالايام دي. لا، نفرزها في الاول، نفرزها في الاول عشان نعرف ان كان فيها ولا ما فيهاش. ان كان ما فيهاش نقوم الحمامه او ان كان العصافير او ان كان الفراخ اللي عندي تجيب لي انتاج تاني، مش تقعد مثلا 10 من تقعد مثلا حوالي 15 يوم الحمامه، او ان كان 16 يوم على حسب ما بتقعد. تمام. وفي الاخر ابص الاقيها ايه، ما جابتش حاجه. طب انا ليه ما استفدتش بالوقت ده او بالايام اللي عدت دي؟ لا، اخليها تنتج لي تاني. بجيب طبعا حاجة بسيطة خالص. بجيب حاجة اقدر ان انا افرز بها البيض، واعرف في خلال مثلا 5 ايام الاولانيين او كان 4 ايام الاولانيين. ده في الشتاء. انما لو في الصيف ممكن 3 ايام، حوالي 3 ايام يومين كده تبص تلاقي سبحان الله جمعت ايه وبقى معاكي فيها جنين وكده. وزي ما قلت لكم برضو ان انا اقدر استفاد بالوقت ده، مش ان انا اقعد الحمامه او اللي كان الفرخه تقعد مثلا 21 يوم وفي الاخر ابص الاقيها تقعد مثلا 21 يوم، ولا ان كان ان كان بقى تبص تلاقي ايه ما فيش حاجه تحتيها. طب وانا ليه؟ انا بقعد الحاجه دي مثلا، او اي طرع عندي، او كان عصافير الزينه، او كان حمام، او اي طرع عندي بقوم بقعده علشان يجيب لي انتاج. انا لازم استفاد بالانتاج ده. اعمل ايه بقى؟ زي ما قلت لكم حاجه بسيطه خالص، اقدر افرز بيها البيض قبل ما نفرز من البيضه وكده. نشوف كده ايه، ونصلي على رسول الله، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. كده دي حمامه هي او بيضه طائر. تمام. زي ما انتم شايفينها اهي. بص، هي نقرت اهي. بصوا يا جماعه، انا مش عارفه الكاميرا جايبها لكم ولا لا، بس هي ايه، ابتدت تنقر اهيت. اقربها لكم برضو قوي اهيت. ابتدت تنقر هنا عشان تطلع اهي يا جماعه. زي ما انتم شايفين كده، كده نقرت للخروج. تمام. زي ما انتم شايفينها كده، يعني فاضل لها ان شاء الله على اخر النهار مثلا ولا بتاع، وانا بايه معاكم طبعا، وهنوريها لكم برضو بنفس الطريقه كده اهيت. وقربت برضو تطلع. انا طبعا بقى لي فتره الحمام كان عاملها معايا ما بيبيضش وكده، فالحمد لله يعني ايه، قدرت ان انا اعالجه كده ويبتدي يجيب انتاج تاني. هي زي ما انتم شايفين هي سبحان الله كده اهيت بتحاول ايه تخرج من البيضه وكده. زي ما قلت لكم بقى، الفرز بسيط ومش محتاج شرح. الفرز بجيب تليفون، بشغل له الكشاف بتاعه. اي تليفون دلوقتي بكشاف، في كشاف من ورا كده. تمام. ايا كان بجيبه وبمسك البيضه من الحته الايه التخينه شويه، مش الرفيعه، وبجيب من هنا كده واقوم عامله الكشاف فيها، بينور لي جوه البيضه، ينور لي جوه البيضه، بعرف اشوف فيها جنين ولا لا. ده الكلام ده بعد 3 4 ايام او ايه، على حسب 5 ايام مثلا في الشتاء، وزي ما قلت لكم يومين 3 في الايه في الصيف. تبان بقى سبحان الله لو في كده في جنين، تبص تلاقي في حته محمره كده في الاول، بعرف ان ايه، ان البيضه دي شغاله. طب لا، انا مثلا بعد 5 ايام مثلا ولا 4 ايام جيت اعمل الحركه دي وما لقيتش مثلا فيها حاجه زي ما انا قلت كده، ايه، تعري الدم كده منها ولا الكلام، لا، يبقى ديت بيضه بايظه واشيلها. تمام. وايه، واركنها كده على جنب. طب اشوف التانية. بصوا يا جماعه، بصوا حمرا ازاي اهي. دي حمراء اهي عن التانية.
دي خلاص كده فيها الجنين بتاعها تمام زي ما انتوا شايفينها كده. يبقى دي كده البيضه دي شغاله معايا، انما البيضه التانية زي ما قلت لكم مش شغاله. طيب انا هسيبها مثلا قاعده على واحده بس ولا استفاد بحاجه تانية؟ مثلا عندي حمامه بيضت واحده، طبعا انا هرهنها بواحده؟ لا ما ارهنهاش بواحده، اجيبها مثلا البيضه اللي هي الحمامه التانية سابتها، طبعا انا معايا دي القديمه اهي وايه واحطها لها، وارجع برضو نفسها ايه ب3 4 ايام او على حسب زي ما قلت لكم في الشتاء والكلام ده 5 ايام، وارجع تاني افرز البيضه اللي انا حطيتها. طبعا الاولانيه اللي انا قلت لكم عليها دي فيها، انما التانية ما فيهاش، ببقى عارفه وببقى جايه ان انا عارفه ان في واحده فيها وواحده ما فيهاش، فبشوف التانية. اي نعم ممكن هتقولي لي مثلا اني هتعوق عن الاولانيه والكلام ده كله، برجع تاني وابدل مثلا واحده برضو اللي كان فيه بيضتين وما طلعتش غير بيضه، احط لها ايه حمامه دي. المهم ان انا اشغل دي مع دي بحيث ان انا استفاد بالزغاليل اللي بتطلع، او كان بالفراخ اللي بتطلع، او كان عندك عصافير برضو نفس النظام بنفس الشرح زي ما انا قلت لك كده. بس ما يعني هي مش محتاجه شرح ولا محتاجه اي حاجه يعني. كده زي ما انا قلت لكم اهوت، قلت لكم على اخر النهار وهي فعلا اهي ابتدت، ادي دي طلعت اهي، دي لسه هي لسه في قلب البيضه، سيبها برضو اللي ايه تطلع براحتها، وربنا يا رب يرزق ايه الجميع كده زي ما انتم شايفين كده بنفس الطريقه. نسمي في قلبنا ونقول بسم الله ان شاء الله. اهي بصوا يا جماعه اهي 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 مش شايفينهم كده، ربنا يرزق يا رب كمان كله زي ما انتم شايفين. فين الكاك؟ محمد بيقول لكم ازيكم يا جماعه عاملين ايه. هو طبعا بيبص على على الحمامه الصغننه الزغلوله الصغننه. كوكو فين الكاك؟ كلم الكاكا ايه؟ كاكا متخافش يابا متخافش منه كاكا. لا باي باي لا باي باي. وده كده معانا واحد اهوت بينقل للخروج اهوت. بصوا يا جماعه شايفينه بيتحرك ازاي اهو اهو يا جماعه شايفينه بيعمل ازاي. يا سبحان الله زي ما انتوا شايفينه بنفس الطريقه كده. اول ما بيجي ينقر طبعا بيبقى فاتح حته صغننه زي ما انتوا شايفينها كده عشان يخرج منها اهو. بصوا يا جماعه بيتحرك ازاي زي ما انتوا شايفين كده بنفس الطريقه. زي ما انا قلت لكم نجيب كشاف، طريقته طبعا بسيطه اهوت، كشاف وبنيجي من الحته الجنب التخينه اللي هي من فوق دي وبنعمله فيها كده. بنشوف طبعا كل اللي كان فيه كتكوت عايش او كان فيه زغلوله جوه عايشه ولا ميته ولا يعني صاحيه ولا ميته ولا كده نفس الطريقه دي كده. ده كده انا بفرز زي ما قلت لكم البيض في الاول بحيث ما ايه ما رقدش الحمامه او رقد الفرخه او رقد العصافير اللي عندي تقعد مده مثلا وايه وانا ما استفدتش بالبيضه ديت، او ما استفدتش انها قعدت المده دي كلها وما طلعتليش حاجه. بنفس الطريقه كده اهو زي ما قلت لكم. ده في واحد كمان اهوت اهو مش كشاف اهو لسه يعني ايه يا دوب لسه بيكسر الحته دي وايه عشان يخرجوا كده اهو زي ما انا وريته لكم اهو. بصوا كده يا جماعه بتتحرك اهوت، وربنا يبارك لي طبعا ويبارك لكم ويبارك للجميع. وزي ما انتم شايفين كده معانا واحده هي مطلعه وتحتها بيضه ما طلعتش كده. انا شايفه في دي يعني عندي احساس انها ايه ميته، فتعالوا مع ايه نشوف برضو معانا. هي كده شكلها اصلا ميته فنشوف بحيث إيه زي ما قلت لك تجيبي الكشاف كده من جنب اهو. هجيبلكوا بس عشان الكاميرا اهو اهو زي ما انت شايفه كده. انا بعمله ما بيتحركش، ما دام ما بيتحركش يبقى هو مات، يبقى هو كده ميت. مش ممكن تكون هي سابت مثلا البيض شويه برد
فمات. تمام. فبقى بنشوفه كده مع بعض اهو. بقوم جايبه ثانية واحدة بس اوري اهو. بصوا يا جماعة، زي ما انا قلت لكم توقعاتي برضو هو مات اهو يا جماعة. زي ما قلت لكم ده كده ميت اهو. لكم برضو تعالي كده هنا اهو. زي ما انا قلت لكم جايبه في النور اهو كده، مش عايش اصلا، ميت اهو. ده كده ميت. هي ممكن تكون سابته برد، سابته شويه، ما رجعتش على البيض على طول. الحاجات ديت ايه تخلي بالك فيها. طبعا انا ماليش تمام زي ما انتم شايفينها كده، ماليش نصيب فيها طبعا، عادي الحمد لله اهو. زي ما انتم شفتوا برضو بخلي بالنا يعني. خلاص لقيت البيضه مثلا عوقت برضو اتابعها برضو، اللي هو ايه تمام. اشوف برضو البيضه بتطلع ما بتطلعش او فيها ايه الكلام ده ايه كله برضو، عشان نبقى واخدين بالنا من ايه، من كل حاجه. دي كده خلاص هنرميها تمام زي ما قلت لكم كده. وبس مش هنرميها بس، هي طبعا مثلا طلعت واحده بس فهنرميها بواحده، لا هن ايه في مثلا حمامية تاني مثلا مطلعة واحدة تاني نجيبها لها كمان. دي كانت واحدة مطلعة واحدة بس، طبعا انا مش هرهنها بواحدة بس، فناخدها ايه نحطها لها كده اهي، تبقى ايه مع اختها التانية تمام زي ما انتم شايفينها كده. وان شاء الله يعني ايه دي تربي دي وكده تمام. زي ما انا قلت لكم برضو يعني هي مسألة بسيطة خالص. زي ما انا قلت لكم نجيب الكشاف، تملي نفرز البيض قبل ما الحمامة تقعد والكلام ده كله. فلازم تملي ابقى فرزة البيض وعارفة ايه اللي فيه والكلام ده كله. قلت لكم برضه نبقى عارفين تملي البيض طبعا. زي ما انا قلت لكم نبقى عارفين فيه ايه، وما نسيبش الحمامه تقعد باستمرار والكلام ده كله. لا نفرز البيض في الاول وكده، عشان بخاطر برضو ايه ما يروحش علينا البيض دوت وكده ونستفاد بيه. طبعا ربنا يرزقني ويرزقكم يا رب. وزي ما انتوا فاهمين بقى ما تنسونيش بقى طبعا يا جماعه. هنروح بس نجيب بقى طبعا البيضه اللي جوه ديت نرميها بره اهي يا جماعه. ده كده خلاص احنا ملناش نصيب فيه تمام. نرميها بره طبعا. يلا خير الحمد لله. طبعا هنا معانا برضو اكل الحمام يا جماعه. انا ما بجيبش حاجه غير ان انا بجيب خلطه حمام وبحطها له. ما عنديش في الحته اللي انا فيها خلطه حمام بجيب اللهم صل على النبي، بجيب دي شيشه على عليقه اهي زي ما انتوا شايفينها كده. دي شيشه على عليقه وبحطها له، او على علف حسب ما انتوا بتسموا عندكم في بلدكم. احنا عندنا بنقول عليها عليقه، اللي هي دي اللي هي الحبايه الطويله اللي انتوا شايفينها دي بنقول عليها عليقه. انتوا عندكم في مصر طبعا بتقولوا عليها علف. دي شيشه خشنه. في هنا عندنا برضو خلطه حمام بتتباع، بس انا ما بفضلهاش. ليه بقى؟ علشان انا زي ما انتوا شايفين اهوت جايبه لهم وبكتر العليقه تفيدهم وتفيد الايه الانتاج اللي بيطلع والكلام ده كله. ده انا استفاد بيه. انما الخلطه التانية بيبقى كلها ذره على ذره عويجه على مش عارفه ايه على غله على مش عارفه حاجات اللي هي ملهاش لازمه. انا عايزه عليقه بحيث الانتاج اللي بيطلع بتسمنهولي وبيبقى كويس بصراحه يا جماعه. ده اكل زي ما قلت لكم اهوت، وما بسيط يعني ورخيص كمان، مش غالي قوي يعني زي الخلطه والكلام ده كله، وبيجيب نتيجه احسن من التاني. بس هو ده يعني المطلوب تمام.